سلام سلام فراشاتي الزينين، كي راكم دايرين؟ كي راكم مع الصحة؟ ان شاء الله قاعد تكونوا هانيين وفرحانين ومستيكين. كيما وعدتكم وليت مع صحاباتي في فيديو جديد في الجزء الثاني من عرس بنت خالتي وخو مرت عمي ام ادم الصديق. يا ربي يهنيك ويعطيك على حساب قلبك، كل شيء جاك شباب ما شاء الله تبارك الرحمن. من صالة بنت السلطانة معسكر. يلا البنات نبدو la vidéo تاعنا، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. يلا نبدو على بركة الله. هنايا وصلت للصاله شيلات خواتاتي، وانا تعمدت باش نوصل بكري باش نصور لكم كل حاجة. الشيلات خواتاتي صغيرة وكبيره. وهنايا بغي ندخلوا la salle، شوفوا واحد الصاله الشيلات البنات ما شاء الله، لا من استقبال لا من نظافة لا من تقديم لا من كل شيء. شيلات خواتاتي ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه اول مرة نعرس فيها وعجبتني بزاف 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 بزاف. الشيلات هذه هي مصلى شيلات كما كنتم تشوفوا البنات، تواليت اعزكم الله. شيلات خواتاتي ما بغيتش ندخلكم، تستاهلوا خير من هاك يا البنات. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، كل شيء منظم، كل شيء شباب. ما عندي ما نقول لك يا صديق خويا، ربي يعطاك على حسب قلبك، الله يكمل لك والله يرزقك بالذريه الصالحة. وهنايا دخلت البنات خواتاتي، شوفوا هاد الصالون كاع داير الشيلات الكبارات كما تعرفوا الدراري كيبغوا يرقدوا. الشيلات خواتاتي واحد الصاله كبيرة البنات، شابه منظمة، كل شيء في المكان تاعه. الشيلات خواتاتي شوفوا غادي نوريكم حاجة بحاجة كيما وعدتكم وكيما قلت لخواتاتي، تعرفوني باللي نبغيكم وانتم عائلتي الثانية، نبارطاجي معاكم كل صغيرة وكل كبيرة. كيما قلت لكم تعمدت باش نجي بكري باش نصور كل حاجة ونبارطاجيها مع خواتاتي وصحاباتي وفراشاتي وكاع اللي نبغيهم. صاي البنات، يلا شيلات خواتاتي شوفوا كي دايرة البنات ما شاء الله تبارك الرحمن، والله العظيم في القمه. الشيلات خواتاتي في القمه. شوفوا بغي نوري الشيلات كل حاجة كيما تعرفوا. شوفوا وريت البنات كيما كنتم تشوفوا خواتاتي. شوفوا الشيلات، شوفوا البنات شابه شابه بزاف الشيلات خواتاتي، والله العظيم الا ما شاء الله ما شاء الله ترفد علامة الشيلات ما شاء الله. وهنايا هاد البلاصة تاع العريس والعروسه كما كنتم تشوفوا الشيلات. شوفوا خواتاتي ودوك يجوا يديروا الديكور تاع الحنة تاني خرج له ما شاء الله تبارك الرحمن. الشيلات كما قلت لكم غادي نوريكم كل شيء. وهنايا وين يبدلوا les invités تاني شابه شيرات واسعة ما شاء الله. شوفوا خواتاتي وهنايا وين تبدل العروسة تاني مكان تاع اميرات شيرات خواتاتي ما شاء الله ما شاء الله. الله يهنيهم والله يسعدهم في حياتهم الشيرات خواتاتي. شوفوا ايوا هنايا حكمت بلاصتي كما كنتم تعرفوا البنات. ومنا نقول كاع المشتركات تاوعي القدم نتوما موالين الدار، ونقول للمشتركات الجدد مرحبا والف مرحبا عند اختكم وحبيبتكم ام ليليا. ونقول لي مازال ما دارت لي اشتراك في القناة دير لي اشتراك وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. وهنايا جات دارت الديكور تاع الحنة وكملاتها. شوفوا البنات كلشي جاه شباب، كلشي ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا ديكور في القمه البنات خواتاتي. شوفوا خواتاتي كيما وريتكم البنات جاه كلشي شباب. هذه التكشيطه شوفوا كشابه البنات، الكراكو، الملاءه، جاها كلشي شباب وعلى حسب قلبه وعلى حسب قلبها. الله يهنيهم والله يسعدهم بالذريه الصالحة. هذاك ما نقولوا البنات واحد ال cortège فات ثاني ما شاء الله. شوفوا قاعدة نصور لخواتاتي غير في السما البنات باش ما نقبضوا حتى واحد وحتى وحده. الشيلات خواتاتي les fumigènes les flambeaux فات ما شاء الله. شنقول لكم واحد العرس في القمه البنات خواتاتي. الله يسعد كل وحده متمنيه الزواج، الله يعطيك برنوس الستر يا اختي، الله يزوجك، الله يهنيك، الله يكمل لك ما في قلبك، الله يغنيك حتى يرضيك. شوفوا فات عرس في القمه ما شاء الله تبارك الرحمن، ربي يحفظه وربي يستره. الشيلات خواتاتي شوفوا كي جا علامة البنات، عجبني بزاف بزاف بزاف. كل شيء فات روعه، كل شيء فات ما نحكي لكمش البنات. شوفوا خواتاتي كل شيء. وهذا ال كموسات شيرات خواتاتي قسموهم على العزبات كيما تعرفوا البنات. هذه وحده تاع بنت عمتي وحده تاع بنتي البنات خواتاتي، راني شدتهم لهم. وهذا هو الميني تاع الحشا، تاني الحشا جا شباب، الله يعطيهم الصحة، الله يسلم ايديهم. هذاك ما نقولوا البنات خواتاتي، وحده الطياب، وحده الحريره، وحده الزيتون شيرات خواتاتي، crème dessert. اقسم لكم بالله يا شيرات عشاء في القمه، شهيتكم في الجنة البنات خواتاتي. هيا للحريره شيرات شابه شابه بزاف بزاف، الله يحفظكم مع السكريه والله لطيف في القمه، الله يستركم ان شاء الله. شوفوا واحد الحريره ما شاء الله، تاني l'hors d'œuvre ما شاء الله. طبعا انا نبغي السلطة فيها الخل، الزيت، الملح، نبغيها بنينه كيما نقول لك بنينه. اقسم لكم بالله كيما شنقول لكم تحسبي صانعينها في الدار شابه. وتاني الدجاج فيه واحد البنه ما شاء الله تبارك الرحمن، الزيتون كل شيء فات له الشباب والله على حسب قلبه الشيرات خواتاتي. وهذا crème dessert تاني ما شاء الله، حتى ندير الوصفة ونجربها معاكم البنات، عجبني بزاف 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 ما نحكي لكمش الشيرات خواتاتي. وهنايا بدلت وراني مجمعة كيما راكم تشوفوا، ما درت لكمش موسيقى تعرفوا الشيرات خواتاتي اليويو حاجة صعيبة البنات. ايوا راني نوريكم غير في يديا. وهنا قسموا علينا قوابس الكاطو لاتاي، تاني الكاطو ما شاء الله تبارك الرحمن صنعتها ام ادم مرت عمي، الله يعطيها الصحة ان شاء الله. شوفوا كي جا شباب وبنين، كثرة مونديلا شيرات خواتاتي ما نحكي لكمش، كاين اللي يقول له مونديلا، كاين اللي يقول له النيغرو، يعجبني بزاف. وهاد القوابس مدوهم للدراري صغار كما تعرفوا، هذه تألو ابنتي. ايوا شيرات خواتاتي الله يعطيهم الصحة، هذاك ما نقولوا البنات. وهنايا هاد النقافات شيرات، بصح ما صورتش كلشي كم تعرفوا الغاشي وكاع ما نجمش نصور لكم. وهنايا راني نرقص شوية انا والزوج والولد تاعي، شوفوا رانا مزهيين هالبنات والله العظيم. لا رقصت قطعت العمر ما نحكي لكم شيرات والله العظيم فات علامة والله لا عجبني شيرات خواتاتي. ايوا هنا رانا نشطحوا كيما نقولوا ولا نرقصوا ولا كم تشوفوا البنات. ايوا فات علامة ما شاء الله تبارك الرحمن. الشيرات خواتاتي عقوبه ليكم، عقوبه كل وحده متمنيه الزواج، الله يزوجك ان شاء الله يا اختي ويا حبيبتي ويا فراشتي. وهنايا ال pièce montée كانوا موجدينها البنات، بصح واحد ال pièce montée شيرات خواتاتي قسما بالله لا بنينه مشمخه ما نحكي لكمش. وهنا جينا للنهاية الشيرات، شوفوا ها راه خويا ولد خالتي صديق الله يحفظه والله يستره، شوفوا كيفات علامة ما شاء الله والله العظيم. وهنا راهم يرقصوا الله يحفظهم من العين، هذاك ما نقولوا البنات خواتاتي والله يكمل لهم بالخير يا البنات. شوفوا فات في القمه شيرات خواتاتي. ايوا شوفوا البنات فات علامة، ما كنتش تشوفوا غاية لاخاطشكم عارفين هذاك الضباب وهذاك الديكور اللي يديروه البنات خواتاتي. وهنايا قاست البوكي تاع الورد وطاح عندي البنات، وهذا فيل ان شاء الله نوصل للعالمية ونكمل في اليويو، هذاك ما نويتها البنات خواتاتي. شوفوا البنات ربي عطاني ورد الشيرات وفرحت به، ان شاء الله نكمل في المسيرة تاعي وننجح يا البنات في اليويو. طلبوا لي ربي الشيرات خواتاتي. وشوفوا بغيت نقسم ونوريكم الشيرات، شوفوا ما شاء الله بنينه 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 بنينه. ونقول لكم نعاودوا نتلاقوا في فيديو جديد.